ابراهيم يا ابراهيم، قوم يا ابراهيم قوم. خير يا سميحه؟ في ايه؟ الساعه كانت 9. لا يا دوبك العشاء لسه مقدنه. حرام عليك يا سميحه، بتصحيني ليه؟ طيب انا مش قايل لك صحيني الساعه 9 عشان عندي ورديه لحد الصبح. ام رحمه بره عايزاك. عايزه مني ايه ام رحمه؟ جايه تخطبني منك؟ تخطبك ايه بس يا ابراهيم؟ بنتها الصغيره عيانه وعايزاك تبص عليها. قوم يا اخويا قوم، دي وليه غلبانه ومتعشمه فيك. طيب هعملي لي قهوه على مغسل ايديا وطهاره واجي لك. ماشي، متتاخرش.